مرحبا فوزية. اهلا ابو سعيد. خير طالعتيني من الشغل؟ انت ما بدك مصاري؟ طبعا بدي. لك هدول المصاري الك اذا إيه؟ بتساعدني باللي بدي اياه. لك انا اللي بساعدك، انت بتموني. لسه لنتفق بتاخذ. قولي شو بدك؟ هالمرة القصة كبيرة وما بتتحمل اغلاط بنوب، بدك تكون مركز كثير منيح. لك انا معك وانا رح ساعدك وانا من صفك، شو بدك احكي؟ بعرف، وانا مشان هيك بلجأ لك دائما. إيه؟ القصة هي. قولي. اهلين ابو سعيد. اهلين فوزية، يلي بدنا اياه رح يصير. عن جد عم تحكي؟ ايه، لقيت لك شب قبضاي وسكرتي، بس مشكلته بده مصاري سلف قبل الشغلة. اعطيه هدول وقول له الباقي بيكملوا له بكره. ماشي، لا تنسي العلامة، البحصة بأرض الديار. ما رح انسى شيء. الله معك. طولي بالك عمتي، طولي بالك، تعبت. يلا بسرعة هلا متأخر على ياسين، ناطرنا على الحنطور. ايه طولي بالك. ريت ويستملي البقجة واللي حامل البقجة تقفش قلبي، أنا بحمل لك إياها. يخرب بيتك من حالك، امشي بطريقة تضرب أنت واللي مربينك. لا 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 يا خالتي لا، لك أنا بعرف إنك بتحبيني وتموتي فيني، وبعرف كمان إنك أنت زعلانة مني لأني كنت مشغولة عنك صار لي فترة، بس أنت بتعرفي إني أنا بحبك كثير. يبعت لك حمى شو كذاب ومفتري. لا هيك رح ازعل من بعض. إيه الله وكيلك، الله وكيلك، لوما أبوكي خلاني أسافر مشان أجيب مصاري، مشان شو؟ مشان أتجوزك، عرفتي؟ مشان هيك سافرت أنا حبيبتي. ناطرتيني أنت، بعرف إنه شو هاد اللي سمعتوه؟ ياسين والله والله مو هيك القصة. ساعدك بعدين أنت. كلام. ماشي ماشي ماشي. الله يخليك يا بطاي، والله مو قاصد، والله مو قاصد. خلص خلص. اتركني بحالي، اتركني الله يوفقك، عشان بتعمل فيني اكلت قتله ما. لك يا تحسين، هي القتلة حقها مصاري، ما لازم تزعل. لازم ازعل ما؟ لك هلا اعطيني حسابي خليني امشي. امسك، ها هي حسابك على دوز بار. ها اها. هيك، ها هيك منيح. هلا بدك تروح على حما ولا بقيان بضيافتنا؟ لك ما بدي هالضيافه، يستر على اختك ما بدي هالضيافه. اخ بدي اروح على حما بل ما يجوا اهلي يكملوا علي، يستر عليك. مع السلامة. السلام عليكم، شو هالشغل تبعك؟ ريان، ريان، شو في عمتي؟ شو هذا اللي سمعته اليوم أنا؟ لك والله العظيم ما بعرفه هالابن الحرام، ولا بعرف شو يعني اللي عم يحكيه. شو هالحكي عمتي؟ كان عم ينادي لك باسمك. ايه لأنه ابن حرام، والله العظيم ما بعرف شي عنه. الله لا يوفقه، إلهي من طلع لنا هذا المصيبة كمان. انت يا ريان يطلع منك كل هاد، طلعتي عشقانة قبلي. هذا اللي عرفته، وابصر شو مخبى كمان. وأنا اللي كنت مفكر حالي أول وآخر واحد، طلعت رقم، وأبصر إنه رقم. عجبني وحبيت اللي صار كتير. إيه لكان أنا ما بجيب لك إلا اللي ببيضوا الوش. المهم هلأ وينه الزلمة؟ بيكون راح صار على طريق حما. منيح اللي راح، ما لازم نخلي حدا مستمسك علينا أبدا. لك ما حدا رح يستمسك عليك شي وأنا موجود، بس انت كشكشيني ودلليني. الله لا يشبعك مصاري أبو سعيد. لك ما في أحلى من المصاري إلا النسوان. اسد حلقك هلا أبو سعيد وخلينا بموضوعنا. تحت أمرك. بكرة بدي بنت عمي تنفضح فضيحة بالحارة ما صار مثلها ولا رح يصير بعدها. لعيونك، اعتبري الموضوع صار. يلا روح على شغلك. حاضر. ولك لسه عم تكذبي. ولك يا عمي طول بالك يا عمي، طول بالك والله العظيم ما بعرفه، ما بعرفه. ولك مين هذا اللي عملتي معه هذا؟ مين؟ يا عمي طول بالك يا عمي، الله يوفقك، الله يوفقك يا خالة الصبا، الله يوفقك، بدك اكثر من العيلة. الله يوفقك. خلاص هاي مو بنتي، مو بنتي. اسمعي وليه؟ مالك قاعدة بالبيت، ولك حتى محرومة من الورد. انت؟ لا يا ولك روحي. لا يا عمي، يا عمي مشان الله ما تغضب علي. لا لك روحي، قلبي وربي يغضب عليك ليوم الدين. الله يغضب عليك. لا الله يغضب عليك ليوم الدين. يا عمي يا ربي يا ربي، يا ريتني متت ولا صار معي اللي صار. عمتي اهدي، الله يرضى عليكي. أنا بس بدي أسألك، هلا ما في حدا بيناتنا ولا حدا عم يسمعنا، شو القصة بالضبط؟ فهميني. حتى أنت يا عمتي، حتى أنت. عمتي أنا مالي عم اتهمك لا سمح الله إذا عاملة شيء، أنا عم أسألك بس لأفهم شو صاير. ورحمة أمي تحت التراب، هالشب اللي شفناه هداك اليوم بحياتي ما شفته ولا بعرف شيء عن الكلام يلي قاله، وأنا ما عملت العيبة مع حدا. طيب ما حبيتي حدا؟ بلا حبيت، حبيت ياسين. ياسين؟ ايه هذا ياسين يا عمتي. ياسين مثل ما انك شايف أنا مرضان، الله وكيلك مرضان كتير، حتى الحكمة احتاروا بمرضي، ما حدا عرفان شبني، وأنا حاسس إنه موتي قرب. لا عمي لا، بعيد الشر عنك، إن شاء الله بتقوم بخير وسلامة. لك وين، لك وين الخير وين السلامة؟ يلا حسن الختام، شايف لك رجل بالأرض ورجل بالقبر. آخ اسمع لقلك، بدي منك شغلة، بما انك انت قبضاي وزقرت ومعدل، اخي الله يرحمه ترك لي 2 بنات سكنتهم عندي واهتميت فيهم. بقى ناوي انا اعطيك وحدة منهم، بقى شو قلت؟ اللي بتقوله عمي، اللي بتقوله. منشان هيك أنا عندي بيت هون ناحية مني، رح سكنك فيه، تمك تشقشق علينا ودير بالك علينا. مبسوطة هيك؟ مبسوطة إنك رح تتجوزي ياسين؟ لك ما بتعرفي إنه بنت عمك بتحبه وهو بحبها؟ كثير مبسوطة، مو بس شوي. بعدين حبيبتي ما حدا بيحب وحدة قليلة شرف. لك اسكتي اسكتي، بنت عمك ما في منها، وكل الحكي اللي طلع عنها كذب بكذب. هدي حالك، هدي حالك ليصير لك شيء، أنا أختك حبيبتي مو هي. وهي بنت عمي وغالية علي كثير، وإذا كان عندك كرامة للأيام اللي عشناها سوا ما بتقبلي تتجوزي ياسين. أوه كل هاد؟ حبيبي ياسين رح يحبني إلي ورح ينسى وجودها كله لريان. ياسين بيحبها ورح يضل يحبها. ماشي حبيبي مثل ما بدك، اطلعي لبرا يلا. الله يهديكي بس. مين عمتي؟ مين عمتي؟ شوفي عمتي. قال ياسين بده يخطب فوزية. شو؟ على أساس جاي يخطبني لإلي؟ عمتي لو كان بحبك مزبوط مثل ما عم تقولي كان لازم يصدق هالحكي كله ويجي يخطبك. والله شكله باله مصدق منه. شو صار لك ياسين؟ ما كان لازم تجاري له بجواد وتوافقوا على الجوازة. ياسين شو عم بصير؟ سمعت انه بدك تتجوز بنت عمي. اطلعي لبرا. قبل ما اطلع بدي اقول لك انك انت واحد كذاب. انت اخر وحده بيطلع لها تحكي عن الكذب والغش. ما كنت متخيل انه هي البراءة كلها مخبية وراها الخباثة، بس الحمد لله انكشفتي على حقيقتك قبل ما يقع الفاس بالراس. كنت شو عم تحكي؟ لك إذا كل العالم صدقوا هذا الحكي أنت المفروض ما تصدقه. لك أنت أكثر واحد بتعرفني، أكثر واحد بتعرفني وبتعرف قديش بحبك، وبحبك كثير كمان. مزبوط، وبتحبي غيري كمان. بتعرف شو؟ على ما يبدو خلص الكلام. تجوز بالهنا. ياسين خلص راح. يو لا تقولي لي ما صدقك. يا ريتني لا رحت لعنده ولا حكيت معه شيء. لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. هي آخر مرة بتجي فيها لعندي أبو سعيد. شبنا فوزية، لسه ما انكتب كتابك رح تستغني عني، شلون بكرة بس تتجوزي؟ شو بدك؟ بدي مصاري. حسابنا خالص. عندي خالص بس عندي مو خالص. قول على السريع شو بدك أبو سعيد؟ بدي حق السم البطيء اللي جبته لعمك. لك أنا عطيتك حقه وحقه خالص. غلي حقه؟ غيره. بدي 5 ذهبات. أوف، ليش كمان؟ ها حق تعبتي بفضيحة بنت عمي، ما جبت ابن خالتي من حما منشان يشهر ببنت عمي وكرهها ياسين هي وابوها. بعدين بس يموت عمي بدي 5 ذهبات تانيات. هلا هذا الواطي بيحكي لك شو فيه. لكن مين هذا وشو فيه؟ احكي لي ياسين. احكي لها، احكي. قومي عمتي، عمتي قومي. شو في لعندي؟ قومي دكي بلاتك وقومي معي. ليش خير شو في؟ لك الله ظهر الحق، الله بده يسرك. قومي قومي لعند بيت ابوكي. بس احكي لي شو في؟ يا بي سامحيني، أنا غلطت بحقك كتير. الله يلعن اللي كان السبب. بعرف يا أبي بعرف. كان لازم ما أسمع لحدا، لازم أعرف أنا شو مربي. بسيطة. خلص يا أبي خلينا نفرح. ياسين ابن حلال وبيستاهلك كمان. تربايتك عمي، تربايتك. الله يخلينا اياك ويديمك فوق راسنا. الله يخلينا اياك يا أبي.